سلام البنات والميمات، كي دايرين؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اخواننا العرب والاخواننا اللي على برا، وكنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله ندير معكم كفته، الكفتة ديال السرديل كواري بالخضره. عندي هنا 1 كيلو ديال السرديل، وعندي واحد 3 خيزوات مقطعين دواور، عندي واحد 4 البطاطات مقطعين كبارين، مقطعين دواور صغار، عندي نص حامضه ناخذ العصير ديالها، وفلفله، وعندي العطريه، عندي شوية ديال الملون، الملحه، الكمون، شوية البزار، تحميره، والخرقوم عرق، شوية ديال هاد 3 مطيشات محكوكين، شوية الربيع مقطع. نفس العطريه اللي درت هنا غنديرها في الكفتة، وغير الكفتة غنزيد فيها الحامض مصير، عندي واحد نص حامضه مصيره، والثومه، ونص كاس الزيت. بسم الله على بركة الله. غنبداو دابا بهاد المطيشه اللي محكوكه، نديروها في الكوكوط. انا غندير في الكوكوط احسن، وغنزيد عليها العطريه كاملة، هاد العطريه. وغنزيد عليها الثومه، والنص غنخليه الكفتة، وغنزيد عليها الزيت. البنات، نسيت واحد شوية ديال مركز الطماطم، غير شوية باش كيعطي اللون. و كون عاطفين دابا مطيشه بشحال اغلبية ولينا نطيبو غير بمطيشه الحك. يا ربي ترحمنا يا رب. نشعلو عليه، غيتشحر شوية وغادي نمرقو بالماء ونزيدو خيزو لتحت، نديرو البطاطا من الفوق. زدت واحد شوية ديال مركز الطماطم. صافي، دابا البنات غنشعلو عليه، نخليوه يتشحر وانتم معنا. الكفتة، غنزيدو هاد السرديل هنا في هاد ال hachoir. وغنزيدو هاد العطريه اللي وريتكم كاملة. غنقطع هاد الحامض. الناس كلها كتعرف طيب السرديل، راه كلشي كيعرف يديرو. كنبغيو نشاركو معاكم وصافي. وكيجي بهاد الطريقة زوين. يعني زوين. ما هاد الحامض ما تيخليش داك الطيبة السرديل، بالنسبة لي ما كيبغيش الطيبة السرديل. وتا بالزيت، يعني هو صحي وداك القلي وهداك الشيء. صافي، دابا غادي نطحنو، نزيد عليه حكه الثومه. جربوا البنات بهاد الطريقة، ديروا فيه الحامض مصير وتشوفوا الطريقه، وغادي تجي بحال الكفتة ديال بيبي، ما كيجيش فيه الفرق ديال ان نعصر فيه شوية الحامض، ما كيجيش الفرق ديال الكفتة ديال البيبي من الكفتة ديالو ديال السرديل، كيجي عادي. بالنسبة للناس اللي ما كيبغيوش الطيبة ديال هذا ديال السرديل، كتجي مجهده شوية، وتا الوليدات الصغار صحية ليهم هاد الكفتة هادي. اللي بغى يدخلها للفران عاوتاني كتجي بهاد الطريقة عاوتاني تدخليها للفران. اللي بغى يشرب في الفران يكتبها لنا في التعاليق ونصيبوها ليه. حتى هادي كتجي مزيانه بهاد الطريقة، كتجي حتى في الفران مزيانه. وهانتوما معانا البنات، من بعد ما طحناها في ال hachoir، حيدناها من ال hachoir، الطريقة كيفاش كتجي البنات زوينة. كنتمناكم تجربوها. واللي عنده عاوتاني الروز بغى يزيدو، انا ما تنزيدش الروز، تنخليها بحال هكا. اللي بغى يزيدها الروز يزيدها الروز. دابا من بعد ما تشحرت لينا الكوكوط، هادشي اللي في الكوكوط من بعد ما تشحر، دابا غنرميو خيزو. وانا البنات كندير كلشي في دقه، لا ما غتبقاي عادة الكفتة طيبي الخضرة عاد تزيدي الكفتة، انا كنزيد كلشي في دقه. نسبة اللي مزروب دغيا دغيا، يعني اكله سريعة واقتصادية بالنسبة للمسكين الدرويش. وديال الدراويش اختي، راه حنا تقهرنا بهاد الغلا، راه قهرنا. كتمشي للخضره ما كتلقاي ما تشري. عافاكم البنات عاونوها، عافاكم الله يسهل عليكم، راه خدامه على ميمتها، وميمتها حتى هي خدامه في عمرها 70 عام وباقا مسكينه كتخدم وغير كاريه. الله يعطيكم الستر لما تفاعلوا معاها وعاونوها. الاخوان ديالنا اللي خارج الوطن، عافاكم عاونوها، الله يسهل عليكم. دابا نزيد هاد البطاطا، غنزيد واحد 2 كيسان د الماء كبار. صافي غنزيد واحد 2 كيسان د الماء وخليها تتغلي. غادي نكور ديك الكفتة وغادي نزيدها من الفوق. وهانتوما معايا البنات. البنات هاي دابا بديت كنكور فيها. طبعا كديروا كواري كبار ماشي بحال ديال الكفتة العادية. والله البنات كنتمناكم تجربوها بهذه الطريقة، راه كتجي روعه كتجي بنينه. انا بناتي ما كياكلوش ليا السردين هكايا مقلي ولا هذا قليل، ولكن بهذه الطريقة كياكلوا كيعجبهم. وعاد لو بغيتو ديروا غير la sauce tomate وهذا ديروها، ما ديروش كاع الخضرة، ديروا غير la sauce tomate البنات معاها عاود تجي زوينة. غنستمروا دابا نكوروها كاملة ونرجعوا لكم. البنات دابا حنا كورناها صافي. من بعد ما تشحر داكشي الخضرة وداكشي زدنا الماء. دابا غادي ندير هادشي هذا، الكفتة درتها كورتها صافي، غنديرها وغادي نزيد شوية الحامض من الفوق، شوية الفلفله، واللي عنده الحار يزيدو. كتجي بنينه ملي كطيب وتشوفوا النتيجة ديالها كتجي زوينة بزاف. انا ما عنديش البنات الطاجين، اللي عنده الطاجين يديرها في الطاجين. انا الطاجين عندي صغير ما يقدنيش، نشري ان شاء الله شي طاجين كبير وغنبقى نطيب فيه هكايا طواجن. يا فين ما فاش ما درتوها غتجي زوينة، غديروها في الكوكوط غتجي، غديروها في الطاجين غادي تجي. نتمنىكم البنات تجربوها وتردوا عليا في التعاليق. اخواننا العرب والجزائريين والعراقيين التوانسة مرحبا بكم والف مرحبا. عاونونا الله يسهل عليكم، الله يعطيكم ما تمنيتو في خاطركم. صافي دابا ندير شوية الحامض صافي وغنغطي عليها ونخليها طيب. وانتم معنا البنات. ها هما بعد ما طاب ها هو الشكل ديالو، نحطو دابا تيجي زوين البنات. كنتمنىكم تجربوه كيجي روعه والمذاق ديالو يا سلام. وزيدوا حكا شوية ديال ورق موسى حتى هما كيعطيو لوغو زوين في الحوت. ها انتم البنات تجي الخضيره طايبه. اكل ديال المذاق ديال الكفتة كيجي زوين، المذاق ديال الكفتة كيجي زوين بزاف. والخضره نتوما كتحكموا في الخضرة اللي غديروا معاه، ولا غديروا معاه la sauce tomate، ولا غديروا معاه اي حاجة كانت عندكم في الدار. هذاك الشيء نتوما اللي غتحكموا في شنو غديروا معاه. انا درت على حساب البنيتات شوية خضرة باش ياكلوا، راك عارفين هاد الغلا وهذا راه بنادم كيديباني باللي كاين. وهذا هو غدانا البسيط والمتواضع. ها ما ورق موسى البنات ما وريتهمش لكم، ها ورق موسى. نتمنىكم البنات تجربوه بهاد الطريقة اللي درتو وتعاونونا البنات لايكات، الله يسهل عليكم، واشتراك في القناة ودعمونا، وشكرا بزاف لكم. واللي تشهاتو حقا في الجنة، ولا كانت شي وحده كتوحم تسمح لينا، وتاكلوا بالصحيحه والراحة والعافية. وشكرا لكم، الله يحفظكم الزينات.